السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من جديد معكم صالونات إبراهيم الطلياني بسوق القريعة رقم 244. الهاتف ديالي 06 61 62 29 04، فيها الواتساب. أعيد 06 61 62 29 04، فيها الواتساب. النمرة ديالي ديال إيطاليا هي 00 39 32 97 96 60 53، كذلك فيها الواتساب. أعيد 00 39 32 97 96 60 53، فيها الواتساب. اللي بغى شي حاجة يتصل بيا على الأرقام اللي ذكرت لكم. دائما بسوق القريعة رقم 244، ولكن معروف بالاسم ديالي هو صالونات إبراهيم الطلياني. فكيف كنوعدكم فيما يكون عندي الجديد فاني كنحطو لكم في القناة. لكن كنتمنى اي واحد كيشوف الفيديو فما تبخلوش علينا بالاراء ديالكم، كذلك ما تبخلوش علينا كذلك بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد ان شاء الله. ما تبخلوش علينا كذلك بوضع زر j'aime باش كيطلع الفيديو، باش الكل انه يطلع لي الفيديو باش الكل يستفيد. ف بالاراء ديالكم وكذلك الانتقادات ديالكم فالقناه ان شاء الله غتبقى غادا قدام ان شاء الله. فحنا كنتقبلوا اي اراء كما كانت ايجابية او سلبية، مرحبا. هذا كذلك الصالون كنتوجه ديال ايطاليا تا هو تبارك الله كان غزال. هذه نشارة الحاج حداوي او صالونات ابراهيم الطلياني رقم 244. هذا هو المحل ديالنا. اللي بغى شي حاجة الف مرحبا. فكيف كنوصيكم ديما، فاي واحد توصل بالفيديو فيبارطاجيه، ما يخليش عنده، يبارطاجي مع الاهل والحباب والاصدقاء حتى تعم الفائدة للجميع. ومرحبا بكم، ولا تنسوا وضع زر الاعجاب وكذلك التعليق ديالكم و ال partage ال partage ال partage حتى تعم الفائدة. ما تنسوش like. وإلى.